السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بارطاجيو الخوت، بارطاجيو مع صحابكم، بارطاجيو في الجروبات. اليوم غادي يكون واحد اللايف مهم، غادي نخدمو واحد ليكزامان في ميكانيك دو بوا. اخترت لكم واحد ليكزامان دايما كيتحطوا هذوك الاسئله كيتعاودوا، راني خدمتها هادي، راه درتها في يوتيوب، شرحت لكم الاسئله اللي كيتحطوا، خدمنا اكزامان. يلا بارطاجي اليوم نبلبلوها. يلا بارطاجي مع صحابك. يلا وقولوا لنا واش كيبان هادشي، واش كيبان، شوفوا لنا واش كيبان هاد الخير. كنت درت واحد اللايف قويله نص ما كنتش علمتكم وقطعتو، خدمنا النص. غادي نعاود هذيك الاكزامان، غادي نعاود له من جديد، غادي نعاودو له. دونك بارطاجيو هاد اللايف هذا مهم بزاف. نعطيك شي حوايج ما كنتيش عارفهم. يلا بارطاجيو باش نبداو. يلا يكون واحد اللايف ناضي. نقولوا واش كيبان هادشي هذا، واش كتسمعوني، واش كيبان. يلا بارطاج باش نبداو. بارطاج واحد 2 دقائق ونبداو. يلا دونك هذا راه درتو في يوتيوب، في القناة ديالي مات فيزيك فاسيل. راني شرحتو الاسئله اللي كيتعطاو بحال هكا وغادي نخدمو واحد الاكزامان عليها بحال هادشي هذا، بحال هاد الاسئله اللي كيتعطاو، وغادي نخدمو واحد الاكزامان بحالو. ها هو اكزامان، هذا راه اكزامان. دونك بارطاجي باش نبدا. غادي يكون واحد اللايف ناضي اليوم نبلبلوها. يلا دونك الامتحانات راه ما باقي لهم والو، خصكم دابا تبريباريو، دابا تخدموا التيديات في داك الشيء اللي خدمتو. راه شهر واحد في 15 كاع غادي تبداو ليكزام على حساب لافا الجامعه اللي كتقرا فيها. والقرايه اللي كيقرا دابا، اللي راه كيقرا، راه مبقى القرايه والو واحد الشهر، وغادي تشد واحد العطله ديال الامتحان. يلا بارطاجي باش نبداو. يلا دابا ندير لكم واحد الفيديو كيدير تراجع داك الشيء في ليكزامان. دونك كل شابيتر درتوه بحال ميكانيك دو بوان، درتو شابيتر 1 خدم فيه شويه ديال التيديات. غابير ماتيماتيك ما داك الشيء كتحتاجو، خدم شويه التيديات، خدم برودوي سكالير، برودوي فيكتوري، راني درتهم في يوتيوب. خدم مزيان شويه في هذاك الشيء ودوز شابيتر 2. شابيتر 2 مهم ديال سينيماتيك دو بوان، خصك تخدم فيه مزيان. سينيماتيك دو بوان، لي كوردوني كارتيزيان تخدم التمارين ديالو، بحال هذا كوردوني كارتيزيان خدموا التمارين ديالو. لي كوردوني سيلندريك، لي كوردوني سفيريك، كل شابيتر خصك تخدم ليكزيرسيس ديالو. والتيديات اللي عطاك الاستاذ ركز عليهم مزيان. راه اكزامان راه كيدور غير في التيديات، ما يخلعوكمش. راه اكزامان كيدور غير في التيدي. هذوك الاسئله اللي كيعطيك راه ما غاديش يخرج عليهم البروف.
وانت خدم ليكزامان ديالو ديال العام اللي فات وغادي غالبا ما غاديش يكونوا الدروس كامل بحال ميكانيك دو بوا، غالبا ما غاديش تكملوا الشابيتر كاملين، دوك في واحد الشابيتر 4 ولا كملوا الشابيتر ما يقدش الوقت. غادي يكون اكزامان في داك الشيء اللي قريتو، غير في داك الشيء اللي قريتو. يلا نبداو. دونك هاد الورقه سمو فيها كيسيون كيتعطاو في ليكزامان كيتعاودوا بزاف. انا درت فيديو عليه في يوتيوب وشرحت طريقه الجواب عليه. بحال هنا كيعطيك واحد الروبير، هذا في ليكودوني كارتيزيان، تيقول لك السؤال الاول اعطيني فيكتور دو بوزيسيون او ام. باش تجبد الفيكتور بوزيسيون او ام كنعرفوا ان او ام هي اكس اي بلس اي جي بلس زد كا. تيعطيك هو اكس شحال كتساوي و ايغريك شحال كتساوي و زد شحال كتساوي، كتعوض صافي. غادي نخدموا واحد ليكزامان دابا شويه وغادي تشوفوا. السؤال الثاني سمو كيعطيك تيقول لك اعطيني لو فيكتور دو فيتيس. حنا كنعرفوا ان لو فيكتور فيتيس هو لا ديريفي ديال لو فيكتور بوزيسيون، هو دي دو ام سور دي تي، هي اكس بوان اي بلس ايغريك بوان جي بلس زد بوان كا. كنشتقوا اي و ايغريك و زد، ولكن اي و جي و كا ما كنشتقوهمش. راني هضرت على هذا الشيء بزاف، لان لا ديريفي ديال اي و جي و كا كيساوي زيرو لانهم فيكس. اي و جي و كا كيبقاو فيكس، لا ديريفي ديالهم ايكال زيرو. كيجي عندك في الكيستيون 3 فيكتور لاكسيليراسيون غاما، و غاما هي لا ديريفي ديال لو فيتيس. دونك غاما كتساوي لنا اكس دو بوان اي بلس ايغريك دو بوان جي بلس زد دو بوان كا. دونك هادشي ساهل. دائما في ليكزيرسيس كيعطيك فيكتور بوزيسيون، فيكتور دو فيتيس، فيكتور اكسيليراسيون، هكا غادي. كيستيون 4 اللي مهم كيقول لك كالكيلي لو برودوي سكالير يدوير لا ناتور دو موفمون. تيقول لك كالكيلي لو برودوي سكالير ديال غاما في في. دونك كدير غاما في في، غاما عندك في هي اكس بوان، غاما اكس دو بوان بلس ايغريك بوان في ايغريك دو بوان بلس زد بوان في زد دو بوان. دونك كتحسب غاما في في و كتستنتج. سمو كيطلب منك في الاستنتاج تيقول لك استنتج الى خرجت غاما في في اكبر من الصفر فانها موفمون اكسيليري متسارعه، وإلا كانت في غاما اصغر من الصفر فانها غوطاردي، هذه متسارعه. اكسيليري متسارعه إلا كانت اكبر من الصفر في غاما، وإلا كان في غاما اصغر من الصفر موفمون غوطاردي، هي متباطئه. هادشي قريتوه. وإلا كان في غاما كيساوي لنا زيرو موفمون يونيفورم منتظمه. دونك هادشي مفهوم. واش مفهوم هادشي اللي هنا؟ يلا كل واحد يعطيني. يلا باش غادي نبداو في واحد ليكزامان. مفهوم هاد كيستيون 1 2 3 كيدير تجاوب عليهم. غادي نخدمو واحد ليكزامان دابا غادي نطبقو فيه هادشي هذا. يلا بارطاجي مع صحابك. دونك كيستيون 5 تيقول لك كالكيلي لو موديل دي اكسيليراسيون طونجونسيال غاما تي. دونك هادي اكسيليراسيون غاما تي، اكسيليراسيون طونجونسيال مماسيه تنرجوها غاما تي، اي نورمال غاما ان. دونك هادو راه مهمين، خصك تعرف التعابير ديالهم. دونك غاما تي سمو كيساوي لنا الموديل ديال غاما تي هو لا ديريفي ديال في، الموديل ديال في سور دي تي. كيكون عندك في كتحسب الموديل وكتعوض هنا بالموديل. غاما ان الموديل ديال غاما ان لاكسيليراسيون نورمال سمو كيساوي لنا هو جذر غاما اللي حسبتي في الاول هنايا لاكسيليراسيون الموديل ديالها او كاري موال الموديل ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. دونك هكا كيعطيو الاسئله. السؤال السادس يقول لك اون ديدوير لو غايون دو كوربير. شنو هو لو غايون دو كوربير؟ هو شعاع الانحناء. لو غايون دو كوربير هو ار سي، كنرمزو له ب ار سي. دونك هو الموديل ديال في او كاري سور لاكسيليراسيون نورمال.
الموديل ديال لاكسيليراسيون نورمال. يلا شوفوا واش هادشي مفهوم. هادشي هذاك مفهوم، هاد كيدير تجاوب على هاد الاسئله باش نخدموا واحد الاكزامان. هادشي هذا نطبقوا هادشي. يلا كل واحد يقول لنا التعليق واش فهم هادشي هذا، واش فهم كيدير يجاوب على هاد الكيستيون هذا. يلا كان شي واحد ما فاهمش باش نشرحوا له. يلا الا مفهوم قول لي مفهوم، الا مفهومش باش نعرفوا واش راكم معايا ولا ما راكمش معايا. يلا جاوبونا في التعليق. يلا الخوت يلا. اللايف غادي يبقى مسجل. اللي ما فهمش شي حاجه يقول لي الكيستيون اللي ما فهمش باش نشرحوا له. يلا اللي ما فهمش شي حاجه يقول لي الكيستيون هو واش رقم 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6 ونشرحوا له بكل بساطه. يلا هادشي هكا كيطال ليكزامان، ما يفخلعوكم والو. كيستيون 5 قال لك كالكولي لو موديل اكسيليراسيون طونجونسيال. شنو هي الاكسيليراسيون طونجونسيال؟ هي غاما تي، هي اكسيليراسيون التسارع طونجونسيال مماس غاما تي كنرمزولو، وان لاكسيليراسيون نورمال هو غاما ان. دونك لا قال لك كيدير احسب لي لو موديل ديال الاكسيليراسيون. شنو هو الموديل؟ ها هو الموديل ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال غاما تي هو لا ديريفي دي ديال الموديل ديال في سور دي تي. الاشتقاق ديال الموديل ديال في، ماشي في الموديل ديالو سور دي تي. حنا كنعرفوا ان غاما كيساوي لنا دي في سور دي تي. دخل هنا نتايا لا نورم، دير هنايا الاخر الموديل، هنا الموديل وتدخل على في الموديل هكاك. دونك هنايا كتزيد الموديل هنا والموديل هنا باش تعقل عليها. انت كتعرف ان غاما كتساوي دي في سور دي تي. عندك تيقول لك كالكولي لو موديل اكسيليراسيون طونجونسيال، كدير هنايا الموديل وهنايا في الموديل. كيكون عندك في وتحسب الموديل ديالها وتعوضو وتحسب لا ديريفي ديالها. غادي نخدمو دابا واحد المثال. يلا دابا غادي نمشيو نخدمو ليكزامان ديالنا. يلا غادي ندوي في المعقول. دونك غادي نقرا ليكزيرسيس. قال لك l'équation du mouvement d'une particule M donne un repère où IJK, donc où JK la base ديال الكوردوني كارتيزيان. attaque x de t هي gamma t و attaque y de t هي t au carré moins 1. شنو قال لك في السؤال الاول؟ trouver l'équation de la trajectoire et déduire la nature du mouvement. عطيني المعادله ديال المسار واستنتج طبيعه الحركه. السؤال الثاني قال لك دوني ليكسبريسيون دو لا فيتيس في اي لاكسيليراسيون غاما دو ال اون ديدوير لي موديل. دير التعبير ديال فيتيس والتعبير ديال لاكسيليراسيون في لي كوردوني كارتيزيان و اي جي كا وكتحسب الموديل ديالهم. السؤال 3 قال لك ديتيرمينا لا برودوي سكالير ديال في في غاما اون ديدوير لا ناتور دو موفمون. قلناها اللي بعد شرحتو. 4 كالكولي لو موديل ديال اكسيليراسيون طونجونسيال غاما تي اي نورمال غاما اي اون ديدوير لو رايون دو كوربير. هادشي كلشي شرحناه دابا عاد. دونك غادي نبداو بالسؤال الاول. شنو قال لك في السؤال الاول؟ قال لك عطيني ليكواسيون تراجيكتوار. معادلة المسار.
دونك باش تخرج معادلة المسار كتشوف التعبير ديال اكس سمو اتاك اكس دو تي شحال كتساوي لنا هي غاما تي هادشي هاد المعطيات لي دوني، واتاك ايكغيك دو تي هي تي او كاري موان زا. نتا باش دير ليكواسيون تراجيكتوار كتمشي تختار واحد المعادلة، تختار واحد منه وتجبد تي وتعوضو في المعادلة الأخرى اللي غادي تختارها. تختار الساهلة، والساهلة اللي ما فيهاش أوكاري هذه فيها أوكاري وهذه دي ما فيهاش أوكاري. دونك غادي تخرج التيم هادي وتعوضها في هاد التي اللي هنا، فهم؟ دونك غادي نخرجو التي منا عندك اكس غاما تي غاما تخرج تولي في قسمة ضربتي يولي قسمة ها انت اكس على لامدا. دونك هاد تي هادي غادي نعوضوها هنا في ايكغيك دو تي. ايكغيك كتساوي تي او كاري، دونك تي عندنا هي اكس على لامدا او كاري موان زا. دونك هكا كنخرجو كتكتب له ان معادلة المسار هي اكس على لامدا او كاري موان زا وكتأثرها له بحال هكا. دونك ساهلة. شكون اللي ما فهمش هاد ليكواسيون تراجيكتوار؟ يلا شكون اللي ما فهمش هاد ليكواسيون تراجيكتوار؟ كتجبد التعبير ديال تي من الفوق منا، كتجبدها منا كتجبد هي اكس على لامدا وكتعوضها في المعادلة الثانية. ساهلة، كتجبد تي من المعادلة الأولى وتعوضها في المعادلة الثانية. واش مفهومة؟ يلا واش مفهومة؟ يلا الخوت يلا بارطاجيو. اليوم غادي نبدلوها. هاد اللايف هذا مهم بزاف، غادي تفهم معايا هاد ليكزيرسيس. الا فهمتي هاد ليكزيرسيس دونك غتمشي تقلب على بحال هاد ليكزيرسيس بحال هاد ليكزامان وتقلب وتشوف وتخدم بحالهم غادي يجيوك ساهلين. يلا اللي مفهوم يقولنا في التعليق باش نكملو. دابا قالك ديدويغ لا ناتور دو موفمون. من هنا قالك ديدويغ يستنتج طبيعة الحركة. لا ناتور دو موفمون، طبيعة الحركة. يلا كي غادي نديرو نخرجو لا ناتور دو موفمون طبيعة الحركة. كتشوف المعادلة اللي عندك، المعادلة واش من الدرجة الأولى ولا من الدرجة الثانية. حنا اش ما كنعرفو بزاف المعادلات، كنعرفو معادلة المستقيم معادلة. دونك هنايا عندك معادلة من الدرجة الثانية. دونك طبيعة الحركة سمك غادي تكون إلا كانت معادلة من الدرجة الثانية دائما من تشوف المعادلة ديال تراجيكتوار أو كاري دونك طبيعة الحركة غيكون شال جانبي، غيكون مسار شال جانبي. دونك غيكون شال جانبي تراجيكتوار. دونك شال جانبي بالفرنسية كي تنقولو له بارابوليك. دونك شنو غادي تقول له في الإجابة؟ اون إيكواسيون معادلة من الدرجة الثانية. إيكواسيون دائما نفس الإجابة، إيكواسيون دو دوغري. دونك الوغ إلا كانت معادلة من الدرجة دو دوغري الوغ لا تراجيكتوار المسار هادي هي المسار شال جانبي بارابوليك شال جانبي. دونك مفهوم هادي؟ يلا اللي مفهوم يقول لي مفهوم، واللي ما فهمش مفهوم هادشي هذا. يلا التعليق إلا مفهوم قول مفهوم باش نكمل. يلا باش نكمل شوف التعليق ولا نبقاو واقفين هنايا. يلا كلشي يجاوب واش مفهوم هادشي هذا. ما مفهومش قول. يلا هذا راه ميكانيك دو بوا شابيتر جوج سينيماتيك دو بوا بالضبط لي كوردوني كارتيزيان. يلا
يلا نمشيو للسؤال الثاني. اسمو قالك السؤال الثاني ها هو، قالك دوني لي زيكسبرسيون دو لا فيتيس في et l'accélération غاما واستنتج الموديل ديالهم. قالك عطيني التعبير ديال لو فيتيس و l'accélération الموديل ديالهم. دونك حنا اسمو كنعرفو ان الفيتيس باش نجبدو في لي كوردوني كارتيزيان كنعرفو ان الفيتيس هو دي ديال او ام، اسمو هي او ام هي لو فيكتور دو بوزيسيون سور دي تي، او ام لو فيكتور دو بوزيسيون. كنعرفو ان او ام في لي كوردوني كارتيزيان ان هنايا هنا زد اكغيك اكس هادي غادية معاها جي هادي كا هنا اي. دونك عندنا واحد بوان ام هنا، عندنا او ها او ام هادي هي او ام. قلنا باش نجبدو او ام اش كتساوي لنا او ام؟ قلنا او ام بحال هنا عندنا واحد الاسقاط على ام بخي. دونك بحال هكا. دونك هادشي راه شرحتو دابا غير كندوز لا. دونك قلنا او ام غادي نجبدو لو فيكتور دو بوزيسيون او ام كنديرو ناخدو الاشتقاق هي او ام بريم بلس ام بريم ام. باينه ها هي بغينا هاد او ام هي او ام بريم بلس ام بريم ام او ام بريم اسمو كتساوي. دونك كنعرفو ان الا كانت عندنا واحد المتجهه او عندنا متجهه في، دونك وعندنا في وسطهم واحد المتجه، هاد المتجهه اسمو كتساوي او بلس في. دونك او ام بري اسمو كتساوي هي اكس مع اي بلس ايكغيك مع جي. ام بريم ام اسمو هو زاد كا هو نفسه ها هو متوازين. دونك هنايا زاد كا. دونك حنا جبدنا او ام غادي نعوضوها في لا ديريفي. دونك عندنا فيتيس ديال ام ابارتيان ار هو دي او ام هي اكس اي بلس ايكغيك جي بلس زد كا سور دي تي. دونك هنا غادي نفرقو عليهم الاشتقاق، تولي لنا دي ديال اكس اي سور دي تي بلس دي ديال ايكغيك جي سور دي تي. فرقنا الاشتقاق بلس دي ديال زد كا سور دي تي. دونك هنا عندنا اكس اي ايكغيك جي. دونك هنا ضرب دالتين كنعرفو ان في المات اف فوا جي لا ديريفي ديالهم هي اف بريم جي بلس اف جي بريم. كنشتقو الاولى والثانيه لا، عاود كنشتقو الثانيه والاولى لا. دونك هنا غادي نشتقو اكس تولي لنا هي اكس بوان اي ما نشتقوهاش بلس اكس نخليوها ما نشتقوهاش ونشتقو اي دي ديال اي سور دي تي بلس نمشيو عند هادي. هنا عندنا ايكغيك نشتقوها هي الاولى جي ما نشتقوهاش بلس ايكغيك نخليوها ونشتقو جي. دونك هنا عاود نشتقو الاولى زد هي زد بوان كا نخليوها ما نشتقوهاش، زد نخليوها ونشتقو كا دي ديال كا سور دي تي. دونك سمو قلت لكم بان لا ديريفي ديال اي و جي و كا ايكالا زيرو. علاش كيساويو زيرو؟ لانهم فيكس، تيكونوا فيكس دائما اي جي كا كيساوي لنا زيرو. دونك هنا تبقى لنا اكس بوان اي. دونك هذا دي ديال اي سور دي تي زيرو، دونك زيرو بلس ايكغيك بوان جي. هذا دي ديال جي سور دي تي زيرو في ايكغيك تبقى لنا زيرو بلس زد بوان كا بلس دي ديال كا سور دي تي ايكالا زيرو. دونك في زد هي زيرو تبقى لنا هي اكس بوان اي بلس ايكغيك بوان جي بلس زد بوان كا. دونك هذه هي لا فيتيس التعبير ديالو. واش مفهومه كتجبدنا لو فيكتور فيتيس. دونك نتايا دابا الا بغيت تحطها له ديريك حط له او ام هي اكس اي بلس ايكغيك جي بلس زد كا وقول له لا فيتيس هي اكس بوان اي بلس ايكغيك بوان جي بلس زد بوان كا بلا ما دير له بغيتي دير له هاد المراحل دير له يقول لك راه فاهم، بغيتي تحفظها حفظها، ما فهمتيش هاد الشيء حفظها.
يلا إلا مفهوم قولوا واش راهي مفهوم. يلا جاوبوني في التعاليق. يلا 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 يلا, يلا. مفهوم هادشي هذا؟ يلا اللي مفهوم يقول راه مفهوم. يلا يلا قولوا واش راكم فاهمين. يلا باش نكمل. يلا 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 بارطاجيو مع صحابكم. طاقيو صحاب. دابا راه جبدنا لو فيكتور فيتيس. قلنا الفيتيس هو دي ديال او ام سور دي تي، هو الاشتقاق ديال او ام، و او ام هي اكس اي بلس اي جي بلس زاد كا. غادي نمشيو نعوضوها بلاصه او ام ونديرو لنا ديريفي وتخرج لنا هي اكس بوان اي بلس اي بوان جي بلس زاد بوان كا. يلا يلا هادشي راه كيتعاود. راه واش كاين تعبير واحد او ام راه التعبير ديالها باين في اي تمرين راه اكس اي بلس اي جي بلس زاد كا، ولكن غادي يقول لك عندي كيمشي يقول لك هاد اي و جي وكا كيبدلوهم بحال اكس يعطيو المتجهه الوحيديه ديالها هي بلاص اي هي او اكس، و اي يقول لك هي او اي متجهه، والزاد يقول لك هي او زد، ما يقولكش اي و جي كا. دونك ما تحفظش. دونك المتجهات يقدر يبدلهم لك ما يدوخكش بالمتجهات. يلا دابا غادي ندوزو. دابا جبدنا الفيكتور فيتيس غادي نجبدو الموديل ديالو. باش نجبدو الموديل ديال فيتيس عندنا في كتساوي لنا هي اكس بوان اي قلناها بلس اي بوان جي بلس زد بوان كا. دونك كنعرفو الموديل ديال في. الى دخلنا الموديل هادشي راه شرحتو كنديرو جار اكس بوان او كاري plus y point au carré plus z point au carré. دونك هادشي راه شرحتو. كدير هذا او كاري بلس هذا او كاري جاذر هذا او كاري y point او كاري z point او كاري. دونك حنا ما عندناش y point وما عندناش x point وما عندناش z point، ولكن عندنا x و y و z. دونك عندنا حنا x كتساوي لنا لامدا تي، وعندنا اي كتساوي لنا تي او كاري موان زاد. هادشي راه عطاوه لنا في الاول معطيات. دونك حنا غادي نجبدو اكس بوان ايكغيك بوان زد دو بوان ما عطاهالكش، يعني زد غادي ايكالا زيرو. دونك غادي نديرو الاشتقاق غنحسبو اكس بوان. سموه اكس بوان هو الاشتقاق ديال اكس، هو دي ديال اكس سور دي تي. الا درنا اكس هي لامدا تي كدير دي ديال لامدا تي سور دي تي. دونك تي هو المتغير، الاشتقاق ديال لامدا تي هو لامدا، الاشتقاق ديال 3 اكس هو 3، الاشتقاق ديال لامدا تي هو لامدا، يعني تي هو المتغير. دونك هنا y بوان هو دي ديال y سور دي تي، و y عندنا هي تي او كاري موان زا، والاشتقاق ديال تي او كاري هو جوج تي، والاشتقاق ديال واحد هو زيرو. علاش واحد هو زيرو؟ لانه كونستون، الاشتقاق ديالو ايكالا زيرو. هنا تي او كاري هي جوج تي، بحال تي هو لي فاريابل، بحال حتى كنا كنعرفو ان اكس هو المتغير كون عندنا اكس او كاري. دونك الاشتقاق ديالو هو جوج اكس بحال هكا. الزد عندنا ايكالا زيرو، يعني الاشتقاق ديالو ايكالا زيرو، يبقى زيرو. دونك حنايا لقيناهم غادي نعوضوهم هنايا في الموديل ديال في. كنعرفو ان الموديل ديال في هو جار اكس بوان هو لامدا، ولينا لامدا او كاري، y بوان هو جوج تي، ولينا جوج تي او كاري، و زد بوان هي زيرو. دونك هكا. دونك هنا غادي تولي لنا هي جذر لامدا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك هذا هو الموديل ديال لا فيتيس. دونك دابا غادي نمشيو لاكسيليراسيون. واش مفهومه لا فيتيس؟ مفهومه لا فيتيس مفهومه. باش نزوزو لاكسيليراسيون
باش ندوزو للغاما اكسيليراسيون راه حسبنا درنا التعبير ديالو وحسبنا الموديل ديالو، مفهوم؟ يلا باش ندوزو لاكسيليراسيون عاود نفس الطريقه نديرولو. يلا اللي عنده شي كيستيون قولوا في التعليق باش ندوزو. يلا الا مفهوم قول لي مفهوم، ماشي تبقى تشوفوها. يلا باش نكمل. يلا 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 كان غير لايفات. يلا هاد الاسبوع ما كان غير لايفات. يلا بارطاجيو مع صحابكم، بارطاجيو. اللايف غيبقى مسجل. يلا دونك غاما نديروها نفس الطريقه مع في. كنعرفو حنايا كتجبد التعبير ديال غاما. باش نجبدو التعبير ديال غاما كنعرفو هو الاشتقاق ديال السرعه سور دي تي، و فيها هي عندنا كنعوضوها هو دي ديال اكس بوان اي بليس y بوان جي بليس زد بوان كا. ها حنا عوضنا في وها هي عندنا هنا اكس بوان اي بليس اكس. دائما هادشي كيتعاود دائما. دونك الاشتقاق ديال اكس بوان هي اكس دو بوان هاكاك اي. الاشتقاق ديال ايكغيك هي ايكغيك دو بوان، والجي ما كنشتقوهاش قلنا لا ديريفي ديالهم ايكالا زيرو. والزد الاشتقاق ديال زد بوان هي زد دو بوان كا. هاكا قلنا اي وجي وكا ما كنشتقوهمش. علاش؟ لانهم فيكس لا ديريفي ديالهم ايكالا زيرو بلا ما نديرو الاشتقاق ديالهم. راه برهنت عليها في لا فيتيس درناها. دابا غادي نجبدو الموديل بنفس الطريقه. عاود قلنا الموديل ديال غاما ها هي غاما، الموديل ديالو قلنا تنديرو جار اكس بوان اكس دو بوان او كاري بلس y دو بوان او كاري بلس زد دو بوان او كاري. هكا قلنا ياك. قلنا كدير لا موديل ديال غاما كدير جاذر اكس بوان او كاري بلس y دو بوان او كاري بلس زد دو بوان او كاري. صافي كتشد هادو هاد y و اكس و y و زد كديرهم او كاري. دابا حنا ما عندناش y دو بوان وما عندناش اكس دو بوان وما عندناش زد دو بوان. غادي نمشيو نجبدوهم. منين غادي نجبدوهم؟ عندنا اكس بوان و y بوان زد بوان. حنايا عندنا اكس بوان كتساوي لنا لامدا و y بوان كتساوي لنا جوج تي. دونك باش نجبدو اكس دو بوان هو الاشتقاق ديال اكس بوان سور دي تي، و الاكس بوان الاشتقاق ديال لامدا هو زيرو. صافي y دو بوان هو الاشتقاق ديال اكس y بوان سور دي تي، و y دو بوان الاشتقاق ديالها جوج تي هو جوج. صافي بحال هنا اكس و اكس بوان هو الاشتقاق ديال اكس هو لامدا، و y هو y بوان هو الاشتقاق ديال y. هنا عاود حنا مجموعة هكا عندنا اكس كتساوي لنا لامدا تي و عندنا y كتساوي لنا تي او كاري موان زا. اكس هي لامدا تي، الاشتقاق اكس بوان هي لامدا، والاشتقاق اكس دو بوان هو الاشتقاق ديال هادي هي زيرو. إيكغيك هي تي او كاري موان زا، الاشتقاق ديالو الاول هو جوج تي والاشتقاق الثاني هو جوج. صافي هكا. دابا حنا جبدنا اكس دو بوان و إيكغيك دو بوان غادي نعوضوهم في الموديل. واش هادشي صعيب؟ راه ما كاين والو. اكس دو بوان نعوضوها بزيرو، y دو بوان عندنا هي جوج او كاري و زد عندنا زيرو. دونك تيبقى لنا لاكسيليغاسيون هو جذر ديال جوج او كاري، و جوج او كاري جذر ديال جوج او كاري هو جوج. صافي. واش هادشي صعيب؟ يلا اللي ما فهمش شي حاجه يقولنا في كومونتير. ما فهم والو. يلا هادشي هذا راه ساهل. يلا
يلا باش ندوزو الكيستيون الموالي. يلا ندوزو واش ندوزو كيستيون الموالي. يلا واش مفهوم؟ يلا غادي تفهموا كلشي غادي يفهم ان شاء الله. غادي تخرج من هاد اللايف هذا راك شاد شي حاجه واللايف غادي نخليه مسجل وعاود لهاد الشيء هذا وغادي تفهموا. هادشي راني درتو في يوتيوب ديجا، درتو في يوتيوب ودرت كي دير طريقه الجواب، درت خدمت ليكزامان في يوتيوب ديال ميكانيك دو بوان. دخل القناه ديالي غتلقى تما ليكزامان راني خدمتها ومازال غادي نخدم معكم الاكزامان حتى دوزو الاكزامان. غادي نخدمو اكزامان، نخدم لايفات يوتيوب حتى تلقاو في الاكزامان نفس التمارين اللي خدمناها. كاع التمارين اللي كتحطوا بزاف غادي نخدمو معكم. يلا هذاك الشيء غير كيتعاود. يقول لكم راه كتقراو في لافاك داك الشيء ما كيتعاودش، راه الباك داك الشيء كيتعاود، لافاك هذاك الشيء ما كيتعاودش. يلا كيتعاود ولكن طريقه مختلفه يقدر يدوخك. يلا ندوزو كيستيون اخر. سمو قالك في كيستيون 3 قالك ديتيرميني لو برودوي سكالير. ها فاش كينفع الغابير ماتيماتيك الشابيتر ديالو. برودوي سكالير بان ديتيرميني برودوي سكالير في برودوي غاما. قالك اون ديدوير لا ناتور دو موفمون واستنتج طبيعه الحركه. هاد كيستيون مهم ومهم بزاف. غنوريك كي دير تجاوب عليه. دونك سمو قالك في السؤال 3 قالك عطيني كالكولي برودوي سكالير في برودوي سكالير غاما. باش نكالكولي برودوي سكالير قلنا عندنا ليكسبرسيون ديال في وعندنا الاكسبرسيون ديال غاما كتحطهم. حنا لقينا ديجا ان في كيساوي لنا اكس بوان اي بلس ايغريك بوان جي بلس زد بوان كا. كنعرفو غاما كتساوي لنا هي اكس دو بوان اي بلس ايغريك دو بوان جي بلس زد دو بوان كا. دونك شنو غادي دير؟ برودوي سكالير ديالهم. حنا راني خدمت معكم برودوي سكالير. كدير في برودوي سكالير غاما كتشد اكس بوان ضربها في اكس دو بوان، ايغريك بوان في ايغريك دو بوان، زد بوان في زد دو بوان. ولكن فهمنا هادي برودوي سكالير. حنا درنا لو برودوي سكالير ان بحال عندك في هي ا اي بلس بي جي بلس سي كا. دونك نتايا بغيتي لو برودوي سكالير ديال وعندك اي هي ا بريم اي بلس بي بريم جي بلس سي بريم كا. وبغيت البرودوي سكالير ديالهم كدير اي سكالير في ا بريم بلس بي بريم بلس سي بريم. هذا درنا البرودوي سكالير. يلا مفهوم هذا البرودوي سكالير كي نديرو له. شكون ما كيفهمش برودوي سكالير؟ شكون اللي ما كيفهمش برودوي سكالير نشرحو له. يلا شكون ما كيفهمش برودوي سكالير؟ يلا شوف معايا كي غنديرو هنا اكس بوان في اكس دو بوان. هنا في سكالير في كدير اكس بوان في اكس دو بوان هانتا بلس ايغريك بوان في ايغريك دو بوان بلس زد بوان في زد دو بوان. دائما منظم المعطيات ديالك. كتقلك في سكالير غاما كتحط ليكسبرسيون ديال في و غاما وكدير بحال هكا اكس بوان في اكس دو بوان ايغريك بوان في ايغريك دو بوان زد بوان في زد دو بوان. ساهله.
وحنا عطاولنا حنا جبدنا إكس بوان لقيناها هي لاندا و إكغيك بوان لقيناها هي جوج تي ولقينا إكس دو بوان هي زيرو و إكغيك دو بوان هي جوج صافي ونعوضو و الزد كيساوي لنا زيرو و الزد بوان إيكالا زيرو. دونك هادشي تعوضها كدير في سكالير غاما إكس بوان هي لاندا في إكس دو بوان اللي لقينا هي زيرو في زيرو بلوس إكغيك بوان هي جوج تي في إكغيك دو بوان هي جوج في جوج بلوس زد بوان هي زيرو في زد دو بوان اللي هي زيرو صافي. هنا تلقالك زيرو تلقالك هنا جوج تي في جوج صافي وهاديك تلقالك زيرو. هانت في سكالير غاما نبسطوها جوج في تي في جوج هي 4 تي صافي. احنا جبدنا في سكالير غاما. قالك ديدوير لا ناتور دو موفمون. ها احنا قلنا لا ناتور دو موفمون. سمو قلنا لا ناتور دو موفمون؟ قلنا إلا كان غاما في سكالير غاما أكبر من الصفر فإن كي غادي تكون الحركة لو موفمون أكسيليري متسارع. وإلا كانت في غاما أصغر من الصفر غتكون موفمون غوطاردي متباطئة. وإلا كانت في غاما سكالير غاما كانت تساوي لنا زيرو فإن موفمون يونيفورم منتظمة. هادشي خصك تكون عارفو. أنا دابا شرحت لك أول ديال لايف و كتقولو أون في سكالير غاما كبر من الصفر. دونك شنو كيعني هذا؟ لو موفمون إي أكسيليري حركة متسارعة أكسيليري. عقل عليها مزيان مفهومة هادي؟ يلا اللي فهم يقول لي راه مفهوم. يلا فهمتي؟ يلا جاوبونا في التعليقات الخوت. يلا واش فاهم هادشي هذا ولا ما فاهمش ولا كنهضر بوحدي؟ يلا قولي واش فهمتي ولا ما فهمتيش باش نكمل. يلا كلشي جاوب كلشي جاوب باش نعرف فين راني غادي. واش كتفهموا هادشي هذا ولا والو؟ هادشي راه ساهل. هادشي راه غادي تفهم تبع معايا مزيان غادي تفهم. بزز عليك تفهم. يلا غادي نخدمو ليكزيرسيس حتى تفهمو. يلا درنا لي كيستيون 3. يلا نمشيو لكيستيون 4. كيستيون 4 حتى هو مهم. مزيان كلشي فاهم كلشي مزيان. راكم غاديين معايا مزيان 40 واحد فاهم راه مزيان. يلا ندوزو كيستيون 4. قلت غير تبع معايا غادي تفهم. غنفهملك بواحد الشرح بسيط. تبع معايا كيستيون 4. شنو قالك؟ كالكولي لي موديل دي اكسيليراسيون طونجونسيل. ها قلناها في الاول قلنا راه كيعطيك اكسيليراسيون طونجونسيل غاما تي. اكسيليراسيون طونجونسيل نحسبو الموديل ديالو. وريتكم كيديرو تحسبو الموديل ديالو. و اكسيليراسيون نورمال غاما ان. و ديدوير لو غايون دو كوربير. شنو هو لو غايون دو كوربير؟ هو شعاع الانحناء. وريتلكم كيديرو تحسبوهم كاملين هادشي. دونك كيستيون 4 نحسبو لو موديل الاول. لو موديل ديال غاما تي. شنو هو غاما تي؟ هو لاكسيليراسيون طونجونسيال. ياك فهم؟ كي قلنا العلاقة ديال غاما تي شنو كتساوي؟ قلنا أن تنعرفو حنا غاما هي
دي ديال في سور دي تي. حنا سمو بغينا غاما تي الموديل ديالو، ها كدير تي ودير الموديل منها، إلا درتي الموديل ديال غاما غدير الموديل ديال في. ها انت هادي هي العلاقة باش تعقل عليها. حط اللي كتعرف غاما هو الاشتقاق ديال في وكتدخل الموديل على في وعلى غاما، ساهل. دونك حنا لقينا عندنا لو موديل ديال في حسبنا الموديل ديال في. شحال لقيناه هو جذر ديال غاما او كاري بلس 4 تي او كاري، حسبناه. ها هو ها هو الموديل ديال في لقيناه هو لندا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك ها هو صافي. غادي تجي تعوضو هنا، تعوض في هنايا غتولي لنا دي ديال جذر غاما او كاري بلس 4 تي او كاري سور دي تي. وحنا كنعرفو الاشتقاق ديال جذر اي هو اي بريم، كتشتقل هادي للداخل على جوج جذر اي. دونك هادي قاعده قريتوها في الباك. الاشتقاق ديال جذر اي هو اي بريم على جوج جذر اي. نطبقوها هنا. عندنا جذر ديال لندا او كاري بلس 4 تي او كاري، الاشتقاق ديالو شحال كيساوي لنا؟ كدير الاشتقاق ديال هذا اللي لداخل هو لندا او كاري بلس 4 تي او كاري اشتقاق على جوج جذر اي هو جذر ديال لندا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك هنا الاشتقاق ديال لندا او كاري شحال غادي يساوي لنا؟ لندا واش هو متغير كونستون إيكالا زيرو، دونك 4 تي او كاري، دونك تي هو المتغير. 4 تي او كاري اشتقاق ديال 4 تي او كاري شحال؟ جوج غتهبط تولينا 4 في جوج تي هي 8 تي. دونك هي 8 تي جوج جذر لندا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك هذا هو الاشتقاق لقيناه. غادي نعوضوه هنا. حاول هنا غادي نعوضوه هنا. شحال قلنا هي هو الاشتقاق، حنا دخلنا بها بديال الماط. دونك تولينا هي 8 تي على جوج جذر لندا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك هنا غنختازلو واحد جوج مع واحد جوج. عندك هنا 8 هي 4 في جوج في تي سور جوج جذر لندا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك شنو واحد جوج مع جوج شحال تبقى لك؟ تبقى لك هي 4 تي سور جذر ديال لندا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك هذا هو الموديل ديال غاما طونجونسيال. 4 تي سور جذر لندا او كاري بلس 4 تي او كاري. مفهومة هادي؟ يلا مفهومة. يلا دغيا باش نساليو اللايف، باش نحسبو غاما طونجونس غاما نورمال، لاكسيليراسيون نورمال و رايون دو كوربير. يلا اللي مفهوم يقول مفهوم. يلا قطع مفهوم. واش مفهوم. يلا باش نقلبلوها لايفات. كاين غير لايفات. يلا بارطاجيو مع صحابكم، كاين غير لايفات. يلا راني معاكم هنا. يلا مفهوم ولا مفهومش؟ يلا شنو ما فهمتيش؟ يلا
قولي شنو ما فهمتيش في هاد الشيء هذا؟ واش كلشي؟ واش الموديل ديال جاما تي؟ قلنا بغينا نحسبوا الموديل ديال جاما تي. اسمو هي جاما تي، هي لاكسيليراسيون طونجونسيال، وحنا عندنا العلاقه ديال جاما تي اسم كتساوي هي لا ديريفي ديال الموديل ديال في سور دي تي، والموديل ديال في حسبناه لقينا جذر لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري. دونك غتمشي نحسبوا الاشتقاق ديال، ها حنا غادي نعوضوا الموديل ديال في هنا، الاشتقاق ديال لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري، غنحسبوا الاشتقاق هذا ديال هذا. دونك حنا كنعرفوا ان جذر اي هي اي بريم سور جوج جذر اي، قاعده هذه. دونك كتشد هذا اشتقاق، كتشتق هذا اللي لداخل لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري بريم سور جوج جذر ديال هذا لاندا او كاري بلس 4، كتشتق هادو لاندا او كاري الاشتقاق ديالو زيرو. علاش؟ لاندا كونستون بحال عدد، لاندا راه عدد كونستون ايكالا زيرو. دونك تي او كاري 4 تي او كاري تي هي الفاريابل. دونك كنعرفوا ان 4 تي او كاري هي جوج كتهبط 4 في جوج تي كتساوي لنا 8 تي. دونك كتعوضها 8 تي هي كتجي ها هي عوضتيها هنايا 8 تي على جوج جذر لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري. 8 هي 4 في جوج، كتمشي جوج مع جوج كتبقى لك 4 تي سيغ جذر ديال لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري. اشنو ما فهمتوش في هذه؟ سهله. يلا هذه راه لاكسيليراسيون طونجونسيال جاما تي، ماشي جاما عادي، هذه جاما طونجونسيال ميمسيه. طونجونسيال ميمس ولا كتقولوا بالعربيه ميمس. يلا باش نحسبوا لاكسيليراسيون نورمال. لاكسيليراسيون نورمال قلنا بان لاكسيليراسيون نورمال، باش كنوصلوا لاكسيليراسيون نورمال هو غاما ان. حنا شنو بغينا نحسبوا؟ لو موديل ديال غاما ان، الموديل ديال غاما ان. قلنا بان غاما ان التعبير ديالو قلتو قويله في اول ديال اللايف هو جذر ديال هو الموديل ديال غاما العاديه اللي حسبنا في الاول او كاري موان غاما طونجونسيال اللي حسبنا دابا عاد او كاري. هو جذر ديال غاما او كاري اللي كتحسب عاديه في الاول موان غاما طونجونسيال اللي حسبنا دابا عاد. حنا عندنا غاما عاديه شحال كتساوي؟ لقينا ان الموديل ديال غاما شحال لقيناه هو جوج، حسبناه في السؤال دويل ياك. وغاما تي شحال كتساوي لنا الموديل ديالها دابا عاد حسبناه لقيناه هو ها هو غاما تي طونجونسيال لقيناه هي 4 تي سيغ لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري. نعوضوه هو 4 تي او كاري 4 تي او كاري 4 تي ماشي او كاري سيغ لاندا جذر ديال لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري. نجيو نعوضوهم هنا تولي لنا جذر غاما هي جوج او كاري موان غاما تي هي 4 تي سيغ جذر ديال غاما او كاري بلس 4 تي او كاري. عوضنا غاما وغاما طونجونسيال. هادي او كاري عندك انسانه او كاري تقول ها حنا غاما تي هي هادي الموديل ديال غاما تي ها هو عوضنا، ولكن او كاري هنا. دونك هادي غاما ان كتلقاها هي جوج او كاري اللي هي 4 تي او كاري 4 تي سيغ جذر لاندا او كاري بلس 4 تي او كاري. صافي خليها له هكا. بغيتي تكمل الحساب كمل، ما بغيتيش تكمل عطيها له هكا كتحسب لك الصحيحه بلا ما تغلط في الحساب. هنا صافي كتنشر عليهم هاد او كاري هنا او كاري وكتوحد المقام وكتلقاها. واش مفهومه هادي؟
يلا دابا غادي ندوزو رايون دو كوربير. رايون دو كوربير. اسمه رايون دو كوربير هو شعاع الانحناء. دونك مفهوم ندوزو لهادي ياك. الله يبقى مسجل وعاود له مزيان وغادي تفهم. ما شديتي شي حاجه عاود اللايف غادي تشد كلشي. هادشي راه ساهل. رايون دو كوربير شعاع الانحناء. باش كنرمزولو ار سي كوربير. دونك كنعرفو ان التعبير ديالو خصك حافظو هو غاما ديال في او كاري سور الموديل ديال غاما نورمال لا ماشي او كاري. دونك هذا هو التعبير ديالو حفظو. رايون دو كوربير اغسي شعاع الانحناء كيساوي لنا الموديل في او كاري على الموديل ديال غاما نورمال اكسيليراسيون نورمال. دونك عندك نتايا في نورمال لا نورم ديال في الموديل ديال في لقيناه هو جذر او كاري بلس 4 تي او كاري. يلا عندك هنا او كاري. دونك او كاري عندما تنساهاش عندك تقول. دونك هادي كنت درت واحد الفيديو في يوتيوب على هادي. يمكن نسيت واحد الاوكاري هنا اللي راه عنده في يوتيوب ولقى مي غادي تلقى. نسيت واحد الاوكاري هنا في يوتيوب نسيتها اوكاري ونسيت يمكن اوكاري هنا كنت مزروب شويه ونسيتهم. اوكاري بزاف اللي كتقول فيهم وتقولت فيهم انايا. كتقول فيهم هذيك اوكاري ما تنساوهاش. على 4 غاما انقلها هي نعوضوها هي 4 ناقص 4 تي على جذر لامدا او كاري بليس 4 تي او كاري اش او كاري. دونك هادي هي رايون دو كوربير صافي. دونك تحطولو هكا حتى هكا التعبير يتحسب لك صحيح. غادي تكمل على حساب الاستاذ اللي عندك يقدر ينقص لك شي 0.25 ساهل. غادي هنايا او كاري مشات الجدر مشى هنايا غتدخل عليهم وتوحد المقام وراك تمام ساهله. دونك واش نفهم هادشي هذا. المهم رانا سالينا ليكزامان ديالنا هاد ليكزيرسيس هذا. يلا نفهم شي حاجه يقولنا ما فهمناش ما فهمتش شرحوا لي. دونك رانا خدمنا هاد ليكزيرسيس كامل. هاد لي كيستيون هادو كيتعاودوا بزاف في ليكزامان. يلا واش استفدتوا في هذا اللايف هذا؟ يلا كلشي يقول لي واش استفدتوا ولا ما استفدتوش في هذا اللايف باش نزيدوا اللايفات. هذا الاسبوع ما كاين غير اللايفات. يلا وبارطاجيو مع اصحابكم. القناة ديالي في يوتيوب راه سميتها بغيتي تستافد راني شرحت فيه ليكزيرسيس ديال ميكانيك دو بوان تيرموديناميك اناليز. سميتها مات فيزيك فاصل. وراهي في هاد راهي في حساب راه في هاد الصفحه هذه اللي كندير فيها اللايف. غادي تلقاو تما الروابط ديال القناه. كل درس والرابط ديالو تلقاه في الصفحه. قلب مزيان تلقى كاع الروابط اللي كندير كاع الفيديوهات اللي كندير في يوتيوب غادي تلقاهم تما. يلا اللي فهم في هذا اللايف هذا يخلي يقول خلي شي تعليق 5. يلا شجعونا باش غنديروا لكم اللايفات. يلا باش تستافدوا مزيان. يلا اللايف يبقى مسجل وتتسكرينيو
نعطيكم تسكرينيو. شكون هذا اللي كيصوني عاوتاني؟ سير اصاحبي سير وقتك. راه ندير لكم ميكانيك، تيرموديناميك، اناليز، اتوميستيك، تيرموشيمي، توت لي موديل ان شاء الله نديرو معكم هنا. هاد السومان هذا غادي نحط لكم في اليوتيوب. اتوميستيك غادي ندير له واحد التلخيص ما تلقاش في يوتيوب، غادي ندير له الشابيتر 1 التلخيص ديالو، الاسئله اللي كتكرر في ليكزاما غادي نديرو لكم في الشابيتر 1. غندير لكم واحد الفيديوهات طوب، وغادي نخدمو كاع ليكزيرسيس اللي كيتحطوا في ليكزامان ديال الشابيتر 1 في اتوميستيك. دونك في الاخر باش تكون في اتوميستيك كيتعطيو شي كل شابيتر كيعطيو ليه تمرين. دونك باش تنقول لك كل شابيتر خدمتي خدمتي ليكزيرسيس واحد 10 ليكزيرسيس كاع خدم بغيتي فاليدي بالمونسيون، خدم ليكزيرسيس، خدم التيديات، خدم ليكزاما غادي تفاليدي بالمونسيون ان شاء الله. اللي طمح في المدارس العليا ديال المهندسين ديال اللي بغا يجي للدوك، دونك خصك تقرا على راسك. دونك اللايف يبقى مسجل وعاودوا له مزيان، ما فهمتش شي حاجه يعاودها. نتمنى لكم التوفيق.